المهم الاخوان، اول حاجة ملي تدخلوا لل game طلع لكم هذه ديال 55 جوهره ولا بزاف، فهمت؟ كتعمل داكشي اللي باغي وكتشريه ب20 درهم. 20 درهم تشري اللي بغيت، فهم؟ كيعطيوك هاد اللبسه وكيعطيوك 75 او 25 مازوط، وكتختار اما Deagle ولا 500 gold، 55 جوهره. زادو هاد flex pass، اللي flex pass اللي ناضي، نصح اي واحد يشري. شوف على طوموبيل، شوف على طوموبيل، شوف خصوصا هاد الزواقه. واه صاحبي، داكشي د كريسماس. زيد عيطوك 50 جوهره، هاد براكس عيطوك هاد اللبسه اللي الصراحة ناضي بالرجل، عيطيوك هاد skin ال M4، عيطوك M4، هاد M4 ناضي بالرجل، 25 جوهرة، 100 gold. هاد قين عاوتاني ناضي بالرجولة، 100 gold. عندك هاد ال M4 ديال هذا تا هو ناضي الصراحة بالرجولة. عندك هاد المحفظة ناضي يا صاحبي، وهاد الراس تا هو ناضي. عندك هادي جديدة صراحة ناضية، كتكون هنايا ولكن كتمشى. شفتو؟ كتمشى، ناضي الصراحة. شوف شوف شوف، ناضي. A lot of changes, it ain't stopping me. Things change, it ain't hard to see. The vibe be changing when I'm popping in. It ain't I'm talking, like baby, you know I'm rocking it. و شنو يا اخر؟ زادو هنايا even زادو هاد سبينات ديال هاد الطوموبيل، الصراحة ناضي بالرجولة. شوف شو الأزواق، شوف شوف، ناضي والله الا ناضي. Superhero. Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. شفتوا، عملنا لكم واحد الجولة خفيفة. صراحة خصوصا اذا زادوا map الجو د الليل، واه صاحبي، تخيل دابا تكون لها فليكسيتي في الليل، واو. المهم دابا نزيدكم. زادوا هادي، هاد اللعيبة ب40، 3، ما عرفتش بالضبط، 3.99 دولار. اما تاخد Tiger، اما تاخد 1000 gold و 310 ديال ال diamond وهاد اللبس. نزيد نقول لكم بانهم زادوا هاد عاوتاني سبينات الصراحة اللي مكلفين، اللي ما ننصح حتى واحد. اذا كنتي بعقلك بلا ما تصر راسك في هادشي. هو ناضي الصراحه، ما نكذبش لك، راه ناضي، ولكن والله الا لا ضيعت الفلوس، حشومة تخسر على اللعبة 500 درهم على والو اصاحبي، في حدث واحد. حوايج كاينين في اي تزادو. ها هو الاخوان، هذا الاعلان اللي كان تحط في الديسكورد ديال فليكس سيتي. بالنسبة المهم انا غنشرح لكم باسبانيولي، هادشي باسبانيولي، انا غنشرح لكم. المهم التحديث ديال 1.7 اللي كان 3 ديسمبر، اللي هو اليوم، غيكون في هاد الحدث هاد ديال الطوموبيلات، غيكون الطوموبيلات اللي نزل، ويكون هذيك ديال flex pass، ويكون هذيك ديال الحدث ديال الطوموبيل لامبورغيني. ها هي التصويرات اللي قلت لكم، و map اللي قلت لكم غتبدل في الشتا. وان شاء الله في 16 ديسمبر، 16 ديسمبر غيكونوا جوائز على الطوموبيلات، وعلى يكونوا شي ايفنتات اللي ناضين، شي حاجة الهربانه ان شاء الله. ونتمنى من الشركة تعمل شي حاجة تكون مفرقعه. ما كرهتش هاد الدراري يعملوا شي حاجة يكونوا، فهمتي، top ال top. عرفتي شنو هي؟ صاحبي، ونزيد نشرح لكم هاد الكتابه. المهم Google traduction. المهم التحديث 1.8 هنا. أهلا بكم في موسم الشتاء. صناديق عيد ميلاد مع مكافأة مضمونة، بطاقة flex جديدة مع مهام وجوائز محدثة، ماراثون نهاية العام مع السيارة حصرية، فعالية دولاب الموازنة لعشاق السرعة، موسم الثلوج، مدينة صيفية تتحول إلى جليد. حان وقت الاستمتاع بأجواء الشتاء. أنا أشرح لكم تحديث 1.8 هنا. أهلا بكم في موسم الشتاء. صناديق عيد ميلاد مع مكافأة مضمونة، اللي هي غيكونوا شي صنادق غتعطيونا الشركة، مثلا نعملو شي ميسيوات، شي حاجة، فهمتوا؟ نعملو شي ميسيوات باش ناخدو دوك الجوائز في Flexity على حساب كريسماس وكذا. نتوما عارف هادشي ديال اوروبا وكذا، فهمتوا؟ بطاقة flex جديدة مع مهام وجوائز محدثة. هادشي الدراري اللي غنقول لكم ماشي 100%، ولكن على الاغلب هاد بطاقة Flexity جديدة مع مهمات وجوائز، على ما اظن بان، سمعوني بلاتي، اما عاد تفتح ال night club، اما تفتح ال night club ولا تزاد شي بلاصة عاوتاني ديال باش تجمع tickets وكذا باش تقدر تشري طوموبيل. على الاغلب انا قلت لكم اما تفتح هادي اما تزيد هاديك، تزاد شي لعيبة باش ديال flex pass، اش من flex pass. المهم تزيد واحد البلاصة باش تقدر تجمع tickets باش تشري لك شي طوموبيل، شي حاجه. المهم ماراثون نهاية العام مع سيارة حصرية. ماراثون نهاية العام مع سيارة حصرية هي ماراثون، هي غيكون وقيلا تزاد شي سباق، على ما اظن شي سباق في الاخر د العام، شهر 12 الاخر ديالو، وتزاد شي طوموبيل حصريه، شي طوموبيل اللي غتكون وقيله اللي قالوا مع سيارة حصرية تكون شي طوموبيله اللي مفرقعه، شي حاجة اللي وقيله اللي ما نقول لكم، شي حاجة ناضيه وقيله اللي زادوها. صا فعالية الدولاب الموازنة لعشاق السرعة، موسم الثلوج، مدينة صيفية تتحول إلى جليد. فعالية الدولاب الموازنة لعشاق السرعة، نعاود نقول لكم بأن هادشي على الأغلب وعلى الأغلب 80% الدراري، فهمتوا الفوق. فعالية الدولاب الموازنة لعشاق السرعة اللي هي وقيل على ما أظن بأنها تكون تزاد واحد البلاصة عاملة فحال ديك gunfight وديال السباق، هتزاد تدخل ليها وتكون وقيلة اما تكون تدخل بالطوموبيله ديالك وتكون في ديك الجليد، فهمتي؟ يكون واحد الجليد وتبقى، فهمتي، شي فعالية وما فهمتي، حيت ما قالوا والو، قالوا غير فعالية الدولاب الموازنة لعشاق السرعه. وما كرهتش مثلا شي بلايص، مثلا كي واحد كاينين شي بحيرات صغارين، اذا قدروا يعملوا يرجعوهم جليد، ولا يزيدوا مثلا شي شجرة كريسماس كبيرة في وسط ال map شي بلاصة ولا، فهمتوا؟ صافي، حان وقت الاستمتاع بأجواء الشتاء. بالنسبة راه صاحبي باقي عاقل العام اللي فات صورت فيديو على كريسماس، واه العام داز دغيا. فحال هاد الوقت العام اللي فات كانوا عملوا تحديث وصورت على فيديو في قناة اللي فاتت. الوقت كيضيع صاحبي، الدراري، الوقت راه كيطير. صلاتكم وصلاتكم وقرايتكم. المهم الاخوان، هادشي اللي كاين، هادو ما اهم الحوايج اللي يتزادوا، وعلى الاغلب تقدر تزاد شي حاجة من هنايا لقدام. المهم اي حاجة نقولها لكم واي حاجة تصيفط لكم في groupe واتساب اللي كاين، نحطو لكم description، واللي بغى يدخل الكيانغ ديالنا المعتبره، نحط لكم النمره تحت في description. اللي بغى يدخل مرحبا به. وهذا ما كان، ما تنساش واحد ال like، شي commentaire، شي abonné، ما تخسر والو اخي ديالي. هذا ما كان، يلا تهلاو. A lot of changes, it ain't stopping me. Things change, it ain't hard to see.